أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا वो अगले पावर दुकान में दे देगा। तो चलो ना, किसी को भेज दो। والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فأما فجورها
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها हाँ हाँ चला रहा है नहीं ना ला लेता और इतना डिले क्यों आ रहा है? इतना काला भी दिख रहा है। अरे वो इसके فقال له رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم और क्या قل أعوذ برب الناس ملك الناس الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله